يتم تثبيت السلطعون وثقبه في القلب لتصريف دمه الأزرق، ويستخدم هذا لاختبار الأدوية للتأكد من عدم تلوثها. إذا اللي كانت هناي أي بكتيريا خطيرة في الداخل هيبدأ دم السلطعون في التحول إلى صلب، ولكن إذا لم يحدث شيء فإنه آمن للحقن. الآن يتم إطلاق السلطعونات مرة أخرى في المحيط بعد أخذ دمها، ولكن يتم نزف أكثر من 500,000 منها كل عام، وليس جميعها تنجو، مما يعني أنه إذا كنت قد تلقيت حقنة من قبل فقد يكون لديك دمها على يديك.